شوكولاتة الكريسماس. كل سنة وانتم طيبين، داخل علينا أعياد الميلاد المجيد. كل سنة وكل اخواتنا الأقباط طيبين وبصحة وبسلامة، وتكون سنة سعيدة علينا وعليكم إن شاء الله. النهاردة هنعمل شوكولاتة حلوة قوي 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 وسهلة جدا، مش هتاخد أكتر من 5 دقايق وقفة في المطبخ، يعني مش هنقف أكتر من 5 دقايق. وفي نفس الوقت كل اللي انتوا شايفينه ده بمعلقة كاكاو واحدة بس. يعني كمان الوصفة بتاعتنا اقتصادية، مش متخيلة ان كل الكمية اللي طلعت دي بمعلقة كاكاو واحدة بس. انا نفسي كنت بجرب، بس بجد اتفاجئت من جمالها وحلاوتها وطعمها اللي كان فظيع اكتر من رائع. وكمان ما كنتش متخيلة بجد نجاحها. يلا نبدأ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنحط نص كوباية من الزبدة، يفضل تكون نيوزيلندي او الزبدة البيضاء، تمام. وهنحط عليها ربع كوباية من اللبن البودر وربع كوباية من السكر البودر. طبعا تقدروا تضاعفوا المقادير دي وتعملوا كميات اكبر. دي كميات مقدار واحد بس، مقدار بصراحة يعني يعمل معايا كتير، يعني عمل حوالي يعني حوالي 24 مكعب صغير من اللي انتوا شفتوه ده، 24 واحدة. تقدروا يعني تعملوا كذا قالب وتضاعفوا المقادير. بصوا انا جيت بقى قلبتوها كده زي ما انتوا شايفين. طبعا معايا كده الوصفة للاخر عشان اوريكم هتعملوا ايه. وحطيت عليهم معلقة الكاكاو بتاعتي الخام. اهم حاجة يكون نوع كاكاو غامق ونضيف. لما قلبتهم لقيتهم تقيلة وسميكة شوية، فكان لازم اخففها بحوالي 3 معالق لبن، مش اكتر من كده. ويفضل ان انتوا تخففوها ب3 معالق زبدة مش لبن. يعني كل ما يكون الزبدة هي يعني الموجودة بيور، كل ما كان احسن طبعا. انا حطيت لبن، قلت اجرب. عادي الوصفة كانت كويسة جدا، ولكن انا شايفة ان هي في الزبدة، لو زبدة بيور هتكون افضل. ضربتها كده بالمضرب الكهربائي حوالي 10 اقل من 10 دقايق. 10 دقايق كتير جدا، يعني 5 دقايق كمان. طبعا انتوا تقدروا تعملوها بالمضرب اليدوي. عادي هتبقى معاكم ناجحه برضو كويسه. بصوا بقى، دي خطوه اضافيه من عندي، ان انا حطيت شويه كده من الشوكليت شيبس. طبعا انت ممكن تستغني عنها تماما، لان هي ملهاش اي لازمه غير ان هي بتعزز الطعم وبتدي لون حلو كده وخلاص. لكن هي من عندي. طبعا بقى يعني تقدروا تحطوا كمان بندق. لو عندكم بندق مطحون ممكن تحطوه بدل الشوكليت شيبس، برضو هيبقى كأنها شوكولاتة بالبندق وهيبقى طعمها حلو قوي. اي قوالب عندك بقى زي دي سيليكون تقدري تعملي فيها. بصوا بقى، انا عملت طريقتين. يعني اما تعملوها شوكولاتة بيور، ان انتوا تحطوا في كل مكعب من دول واحدة، يعني تملوها للاخر كده شوكولاتة. او تعملوا زي ما انا بعمل دلوقتي، هحط نص المكعب زي ما انتوا شايفين كده شوكولاتة، وبعدين من نص هحشيه حاجة. بصوا بقى انا هحشي ايه. كان عندي بسكوت ويفر، اي نوع بسكوت ويفر انتوا عندكم، حتى لو شمعدان حتى مش مشكلة، هيمشي معاكم وهيبقى طعمه حلو قوي. كمان بيمسك الشوكولاتة. لو شفتوا في اول الفيديو هتلاقوا ان الويفر نفسه باين حلو قوي. وهقفل عليها كده تاني بالشوكولاتة. وعملت كمان جزء تاني بالشوكولات شيبس في النص. طبعا بقى يعني مش محتاجة اقول لكم، انتوا ممكن تحطوا في النص بندقية، فستق، عين جمل، شوية جوز هند. كل الحاجات دي تمشي وبتخلي طعم الشوكولاته حلو قوي. بصوا بقى، انا حاولت اعملها بمنديل واجمل شكلها، هي مش هتنفع. هتفضل كده. هتقعدوا بس تحاولوا ان انتوا تفرغوا المسافات ما بينهم كده بطرف المعلقه، وما تعملوش اكتر من كده وما تتعبوش نفسكم. وكده كده ما فيش اي حاجه من دي بتبان في الاخر بعد ما بتجمد. هندخلها بقى دي التلاجة مش اقل، يعني ما تطلعهاش قبل ساعة ونص. لكن طبعا كل ما زودتي كان احسن. يعني انا شايفة ان انتوا لو فوق الساعتين زودتوا، كل ما زاد الوقت كانت ماسكة اكتر وكانت احلى. طبعا اقل حاجة ساعتين. بصوا بقى، وانا بطلعها اصلا بس واخدة شكل القالب السيليكون ازاي. كانت رائعة يا جماعة، جربوها مش هتندموا وهتدعوا لي حقيقي. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، واتمنى اشوفكم في حلقة جديدة معايا، متابعيني وبتشاهدوني وبتكتبوا لي كومنتاتكم الحلوة. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك